سيمانه ديال البوزيتيف فايبس والبوزيتيف انرجي. ايوا هاكي وهاكي يالا صافي تتكملوها.
نديكم معايا في الدويره؟ واش نديكم معايا ولا ما نديكمش؟ انا ما كنعرف فين نشوف. نديكم معايا. ما كرهت الصراحه نكون كنسوق لا بيسيكليت ونهضر معاكم، ولكن خصكم تسمعوا هاد السقيم. عرفتي علاش كنهضر بشويه؟ حيت فريمون السقيم راحه نفسيه، صافي دو بيان. ما عرفتش انا نشوف كيفاش نحطكم ونديكم معايا في لا بيسيكليت طويره. يلا شوفوا السما شحال زوينه. انا غادي نحطكم في القفيفه. ما يمكنش شوفوا لي السما بلاتي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا لا فيو اللي كنشوف انا قدامي. استناو شوفوا اشنو كنشوف قدامي. يلا نحطكم في القفيفه ويلا نمشيو. Happy birthday, happy birthday.